اهلا وسهلا، شو اسمك؟ إياد. إياد ايش؟ إياد مقداد. إياد مقداد، شو راح تسمعنا اليوم؟ الحرامي النشال. حرامي النشال؟ تفضل، صوت عالي بس سمعنا. يلا سمعنا. الحرامي النشال دخل على السوق مرة، عنده مشروع احتيال بس مغير الفكرة. هلا. عامل حاله معطوب ما فيه يعمل ولا شي، مسكين يقطع لقلة يا دوب يقدر يمشي. نشال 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 وريحة حركاته لما يكون بين الناس. نظرته مثل الوسواس الخداسة. صار فيك تساعدني؟ طبعا عيني. سوري، فيك تساعدني؟ طبعا عادة عيني من هالرجال الطيب. أنا عرفتك، أنت عرفتك، عرفتك. كمل، كمل. كان نخطط ونرتب إنه يجي المحفظة ونحط التنكارية وننام على الشطة. هذا خاف يكمل قناة اليوم. اللعيبة تحت الجاكيت حطه، بالصدفة شافه وليد ما بعد عينه عنه. كل ما يحاول يروح بعيد وليد يقرب منه. شو يا حرامي يا نشال؟ اسمع، أنا أضحك يا رجال. شكله عجبك هالموال، السر هي البان. شكرا. شكرا شكرا يا عم. تصور فقرة هاي بتاع الموبايل. فقرة والله العظيم. عشان هو نول نول. يا جاد، جاد اسمعني يا حلو حلو. إياد، مش مشكلة. أنا إياد، أنا إياد. دوام عادي. اسمع رأيي أحسن نعطيك برا وبحر. يلا. يا إياد العزيز ابن العزيز، متذكر شو عملت فيه بلجنة التعزيز؟ الله. طيب بحر بحر بحر. انت يلا انت ايش اعطيك؟ إياد، حقب علي. في معك خيم؟ لا. بتعرف تسبح؟ إذا بحر. جاء وقت الانتقام. لا انا بعطيك بر، انا بعطيك بر، انت شاطر انك تعرف بس اثنين بحر. ماشي. يعني انت ايش حتعطيه انا بر بر بر، وانت؟ بحر. انا بعطيك بر، اثنين بر، واحد بحر، شو بيطلع؟ بر. برافو. تعال تعال تفضل معنا، تفضل. بحر بحر بحر. تفضل خذ هاي بر، خذ حبه، خذ حبه. اعطيتك بحر، اعطيتك بحر. خذ.